الصوت ايه اخباره؟ موجود تمام ولا لا؟ عقبال ما حد يبتدي يخش معانا كده على اللايف. تمام. نشوفه الدنيا فيها ايه كده معانا، الصوت بلغونا بيه تمام ولا لا؟ بدأ اول ضيف معانا على اللايف، الصوت تمام؟ الصوت تمام ولا؟ يعني اهلا وسهلا معانا بكل اللي موجودين معانا على اللايف، عايزين نعرف بس الصوت تمام ولا؟ استاذة اسراء منورة الدنيا حضرتك، تسلمي يا رب، ما تحرمش منك يا رب. الصوت تمام معانا ولا؟ الصوت تمام. طيب. آه حلقة النهاردة من العيار التقيل. حلقة النهاردة فيها كلام لما بيتسمع اسمها بتعمل انتكارية كده لاصحابها. حلقة النهاردة المود بتاعها عند بعض الناس مش حلو. تمام. طيب، انا عايز ابتدي قبل ما ابتدي الحلقة. استاذ جميلة شلتوت معانا على اللايف. استاذ جميلة، انا بسم الله توكلنا على الله، خليكي معانا على اللايف عشان انا محتاج حضرتك لحظة بس. انا عايز اتوجه بالشكر للاستاذة جميلة شلتوت والاستاذ محمد صلاح والاستاذة اشرقت عمرو. انا كنت طالع اتكلم بس قالوا لي عيب، وانا احتراما ليهم. تمام. استاذة جميلة اخوك سمع الكلام، استاذ محمد صلاح اخوك سمع الكلام، استاذة اشرقت اخوك سمع الكلام. تمام. فانا سكت. استاذة هند رفعت، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، منورة الدنيا. عقبال ما يتوفر معانا الاستاذ احمد. حلقة النهاردة نرجع لمقدمتنا تاني. استاذ احمد دخل معانا كده على اللايف، ابتدي ايه بعد دعوة يا قائد، علشان الحلقة النهاردة حلقة دسمة. تسلمي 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 استاذة جميل. حلقة النهاردة عن المجتمع المدني. في التايتل بتاع الحلقة هتلاقونا بنتكلم النهاردة عن المجتمع المدني. أستاذ أحمد، أنا بدأت أبعت لحضرتك. أستاذ أحمد، طيب لغاية لما يروح ويجي معانا كده أستاذ أحمد، هنبتدي نعمل له دعوة تانية. أستاذ أحمد، نثبت طيب بس يا جماعة على اللايف لغاية لما يبتدي يكون معانا الأستاذ أحمد. الحلقة بتاعت النهاردة زي ما قلنا حلقة دسمة، وبتعمل كده لما بيسمع اسمها مجتمع مدني. المجتمع المدني مشكلة. طيب نحاول كمان مرة. بعتنا الدعوة يخش معانا أستاذ أحمد. الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة. أستاذ أحمد اجمد. اجمد اجمد يا بطل. لسه شايفني؟ الصورة جاية واضحة عندك؟
لا ما جاتش لسه الصوره. ممكن انت حضرتك تبتدي تعمل دعوه من عندك. الصورة مظبوطة يا أحمد؟ مش باين والله عندي. تمام. وابتدي خش تاني، خش تاني على اللايف، خش كمشاهد وانا هبعت لك انا الدعوه تاني. طيب اول ما تخش يا مستر احمد لو سمحت يعني ايه القط بس عندي على الصوره اللي انت دخلت قلب اللايف، هبتدي انا اعمل لك الدعوه على طول. منورين والله كل اللي موجودين معانا على اللايف، انا ما اتحرمش منكم ابدا. وانا قبلت. الله يسلمك يا رب. احنا كنا قعدنا مع بعض احلى. والله يعني كنت هاجي لك، كان اسهل صح؟ تنور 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 بدل ما الاستاذ ابو ما خلقه ضايق علينا. ما انا شايف انا شايف. سجل سجل عندك. الازمات والكوارث في ايديها تحل المواضيع، ربنا يكرمك. والله من ساعه لما مسكت الازمات والكوارث واحنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله. مستر احمد منور برنامج رؤيتي ومنور مع حفني في حلقه من العيار الثقيل ودسمه. جاهز؟ والله انا اللي فخور وسعيد اللي انا معاك يا احمد. انت من اخواتي اللي انا بتشرف. انا متابع الشغل بتاعك ومن زمان شايفين الانجازات بتاعت صوت المنتزه، وبعد كده شفنا انجازات حفني في برنامج رؤيتي على ارض الواقع بجد. وفخور بجد اللي انا ليا قائد صاحبي زيك واخ ليا. حبيبي حبيبي يا قائد، ما تحرمش منك ابدا ابدا ابدا. قبل ما نبتدي كده ونقوله بسم الله توكلنا على الله، تمام، ابتدي رحب بالناس اللي معانا على التعليقات عندك. تمام حبايبك. مستر احمد حسن، وعندك مستر رامي، تمام، والجهيني كمان معانا. لا الدنيا الحلقه النهارده الاستاذ مصطفى رجب، لا معانا ناس كويسه كمان. اختي جميله الجدع قوي موجوده معانا على اللايف. معانا كمان دكتور بدور تمراس شايف معانا. يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا بالجميع. ابتدي رحب بناسك الاول ويلا بينا نبتدي مع بعض. يلا بينا يا ريس. احنا استاذ اسامه نور حضرتك يا رب. مستشار محمد السيد منور. مستر اسامه. استاذه إيمي منوره الدنيا كلها، تسلمي يا رب وتعيشي. طيب استاذ احمد، احنا حلقتنا النهارده عنوانها المجتمع المدني. احنا مش جايين نقوله ان س ده غلط ولا ص ده صح. بالزبط. احنا مش شايفين خالص. تمام. وهنشدوا المسطره ونقول يا جماعه ان الخط ده هو ده من المفترض ان هو ده اللي قدام مني الصح. تمام. اللي بيحصل بعيد عن الخط ملناش دعوه بيه. بالظبط كده. صح كده؟ طيب شكرا لحضرتك مستر احمد، وما نتحرمش منك ابدا. مستر احمد، يعني ايه مجتمع مدني؟ يعني ايه مجتمع مدني؟
بالنسبه لنا احنا ولا بالنسبه للناس اللي في المجتمع المدني ككل؟ احنا بقى بنتكلم في باكج، نحط باكج واحد. الخطوط العريضه مجتمع ومع مدني. الحلقات هنوضح. مجتمع مدني في حد علمنا احنا من 2014، او انا عن نفسي لما نزلنا مجتمع مدني من 2014، ان المجتمع المدني ده من اشخاص عاديين جدا، اللي هم اكتفاء ذاتي زي ما احنا بنقول، مع بعضهم بيحاولوا يساعدوا بكل ما اوتوا، من غير مش عايزين بقى مصلحه او كرسي او الكلام ده كله خالص. احنا ناس كلنا بنسعى كلنا للخير، بنتجمع كلنا عشان نخدم الناس، ربنا بيجعلنا وسيله اللي احنا نتوكل على الله ونساعد غيرنا، لا اكتر ولا اقل. ابتدت تتعمل مثلا، ابتدت الدايره تتوسع شويه، ناس من كرموز، ناس من محرم بيه، ناس من ابو قير، ناس من المعموره، من العصافره، من ريف المنتزه. ابتدى يتعمل جروبات كده لذيذه جدا من ناس محترمه كتير جدا، اخواتنا واصحابنا. عملوا حاجه كويسه جدا. في مش هنقول ان المجتمع المدني، خلينا نتكلم في الجزئيه اللي احنا عايزينها، اللي هي انا شايفها من وجهه نظري، يعني هنبص للحاجه الكويسه اللي حصلت. ان النهارده مثلا اخويا احمد لو حد اتصل بيه كمجتمع مدني، عندي حاجه في مستشفى كذا، عندي حاجه هنا، عندي حاجه هنا، بنقدر بعد فضل ربنا بيسخرنا وسيله اللي احنا نساعد ده. ده المجتمع المدني من وجهه نظري انا، اللي احنا المفروض. هو اللي عاجبني في حضرتك ان انت شرحت شرح زي ما بيقولوا كده بالبساط الاحمدي، ما رحناش للشرح الاكاديمي. لا، احنا كلنا من الشارع، احنا بنتعامل مع الناس، احنا بنتعامل مع اهالينا كلنا كل يوم. برافو عليك. فهو الاستاذه نوران بتقول لك كلام جميل من احمد استاذه نوران، طيب، نوران عبد جميله، الدايم، اختنا اختي الغاليه. الجميله. تمام والله، رجاله جدعان منورين الدنيا. تسلم يا مستر احمد. طيب احنا هنبعد عشان بنخاطب اهالينا، فاحنا هنبعد عن الكلام الاكاديمي ونقول ان هي منظمات غير حكوميه بتتبع الدوله وليها نشاطاتها. لا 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 لا، احنا مش هنروحوا في الكلام ده خالص. احنا زي ما بنقولوا كده ايه، بالبساط الاحمدي. صح كده؟ صح، الله ينور عليك. طيب كمجتمع مدني، تمام، في الاصل هو عمل تطوعي، صح كده ولا كلامي فيه غلط؟ بالظبط. طيب علشان اسلط الضوء اكتر، تمام، كمجتمع مدني يحل مشاكل المواطنين، الناس تفهمها ازاي؟ نفهمها ازاي؟ بحاجه بسيطه جدا كده. في كل دايره بيبقى زي دايرة، هنقوله مثلا، خلينا نتكلم عن الدايره اللي احنا منها، دايره منتزه. بيبقى مثلا احمد معروف، احمد حفني معروف، اللي هو شغال مثلا، يعرف مثلا حد في مستشفى الميري، فبيتصل بيه. اللي هو تقريبا مش انا عايز اجيبها بطريقه مثلا ايه، بس بالبلدي زي ما احنا بنقول. خلينا ان انا شغالين زي ما بنقول كده، هنبعد بالظبط كل كده. البعد عن الكلام الاكاديمي، تمام، بالظبط. لان خلي بالك اجابه السؤال ده هيتبعها سؤال في زي ما بيقولوا كده ايه، في اللذيذ منه، تمام، اللي هو بيبقى فكره انه بيعايرنا بيه اللي بيساله، بالظبط. تمام، وانا عايز احرر من اي معايره وعايز اكون تبقى الاجابات بجحه بالظبط. معايا. طيب انا كمجتمع مدني بتحل مشاكل الناس ازاي؟ عشان في سؤال بعد منه اصعب. ازاي ولا ليه؟ ما هو ليه ده بقى هيجي بعد منه. طيب ازاي؟ ازاي نحلها ازاي؟ ان احنا بعد فضل ربنا برضو، انا مثلا كاحمد عندي شركه استشارات قانونيه مثلا، فاعرف الناس في المستشفيات والاقسام، تمام. فلما بيجي لنا حاله، احنا عاملين مبادره صغيره كده بتاعت شباب من 2014، من ايام النائبه مي محمود لما كانت او باشمهندسه مي محمود كانت بتترشح. الف نوصل تحيه لاختنا الغاليه جدا على قلوبنا، غاليه جدا، نائبه المهندسه باشمهندسه مي مي محمود. محمود، اختنا حاجه اختي الكبيره جميله. تمام. فاحنا من 2014 كنا بنستخدم العلاقات بتاعتنا احنا مع الناس لتوفير اي فرص نقدر نخدم بيها الاول جيراننا. ابتدت تتطور شويه القصه، بقى جارك ده بيكلم اخوه، لو عندك حاجه بقى قول لنا، طب بعد اذنك مستر احمد لو في حاجه هنا عندنا حد. هي ابتدت مجموعه من شبكات العلاقات بتنمو مع الوقت
بتبتدي تنمو في الله المستشفيات، ينور في عليك. الكهرباء، في الميه، في الغاز، في الاحياء، الله في ينور عليك. المحافظه. بالظبط كده. صح كده؟ بالظبط. مستفيدين ايه؟ عايز اجابه بجحه. بالنسبه لينا احنا، بالنسبه لينا احنا آه، ولا بنفكر مثلا ان احنا نبقى في حزب، ولا بنفكر ان احنا عايزين كرسي، ولا بنفكر نترشح. احنا شباب بدايه الفكره من 2014 مثلا، وانت قبليه كمان في الكلام ده، اللي احنا كلنا جينا عملنا حاجه كده، ربنا جعلنا زي ما قلت لك فرحه لحد وجبر خاطر، كملنا المسيره على ده، وربنا بيقف معانا لحد النهارده بسبب الحاجات اللي احنا بنعملها. بس خالص، مش ولا عايزين كرسي، مش طموحاتنا. اتفضل. طيب، يتسال سؤال، ولو انت مش عايز تجاوب عنه انا ممكن اجاوب لك انا لا عنه. لا لا، اتفضل اتفضل. تمام. هو انتوا عايزين ترشحوا نفسكم للمجالس المحليه؟ انتوا بتعملوا كده عشان المجالس المحليه صح؟ لا خالص، انا اللي بقول لك دي على اجابه مسؤوليتي احمد كويس؟ الشخصيه. خالص، دي انا اجابه احمد هجاوب على كويس؟ السؤال. لا خالص. اتفضل. باشمهندس رامي من الناس اللي كانت فعلا بتبات في الشارع، بدل ال 24 72 ساعه تمركزات، من مش من السنه دي بس ولا السنه اللي قبلها. فعليا الكلام اللي بيقولوه ده صح، وكان في برضه اخواتنا المحترمين جدا اللي بينزلوا بدون اللي هم ياخدوا اللقطه والشو، كنا واحنا في الشارع كنا بنشوفهم معانا. طيب انا عندي هنا تعليق برضك جميل جدا من مستر احمد حسن. تمام، بيقول لك، لحظه واحده بس كده علشان التعليقات بدات تخش جري يا عم احمد. على كنا مهلك بناكل خالص. في، لا حول ولا قوه الا بالله. يا ابني هو لسه ما اتكلمش ان انتوا بتاكلوا في مكتبه ولا لا، اصبر بس. لا والله تمام. طيب، مستر احمد بيقول حاجه كويسه، بيقول لك انا عن نفسي في خدمه المجتمع المدني اهم قله بتتعامل بكل جهد واخلاص جميله الغاليه. مساعدة الناس وقضاء حوائجهم وذلك لوجه الله، لكن للأسف القلة بتوع الشو والصور مالوا الدنيا. أوكي، منور يا مالناش طيب دعوه يا بحد. غالي. اتكلم يا طيب. اختي الغاليه، اختي الغاليه، اختي اللي وحشانه. طيب، أحمد الجهيني بيقول لك حبيبي. على راسي. أستاذ أحمد بيقول لك تحياتي لأختنا وأستاذتنا النائبة مي محمود، والله أكتر ربنا حد كبيره، خدم ربنا وساعد كبيره. بجد. ليا طيب، جزئيه هتكلم فيها يا احمد في الاخر عن مي محمود. حلو، مفيش مشكلة، بس أنا عندي مشكلة لازم أواجهها، اتفضل. واسمح لي ان انا هكون وش فيها. تمام. انا كاحمد حفني لم احسم قراري في نزول المحليات يا يا لا. تمام. واللي هيجي يقول لي انت بتعمل كده عشان خاطر المحليات، انا لو مش نازل المحليات هقول له لا انا نازل محليات. ليه؟ اولا الدوله ما جرمتش عليا ان انا اخش محليات. اكيد. الدوله ما جرمتش عليا ان انا اكون بساعد الناس. بص يا مستر احمد، انت معايا من فتره قريبه على الجروب بتاع صوت اسكندريه صح كده؟ بالظبط. لو هننشر كل حرف جوه الجروب قولوا علينا بتوع لقطه. الله ينور عليك. غلط. احنا بننشر امتى؟ الحاجات المهمه قوي. واللي يعني الناس هتشوفها تقدر تساعدك بعد كده، صح كده؟ هتقدر تخش عليك بعد فانا كده اللي لو هي عايزه عندي بقى، عايزه 10 ده. حاجات انا بنشر منهم حاجتين والثمانيه اوت. بالظبط. صح؟ حقي ان انا انزل محليات؟ انا حقي انزل محليات. اكيد هتقول لي اصل طبعا. انت بتعمل كده عشان خاطر محليات؟ انا بعمل كده حتى عشان خاطر. لو حتى لو حتى لو طالما بساعد الناس، ايه المشكله؟ اصل بقت تحس، بص يا مستر احمد، بتحس ان هي معايره. لا خالص. هو عضو مجلس الشعب بيخش ليه؟ بيعمل اصلا في الشارع، او احنا اعضاء مجلس النواب صح كلامي ولا لهم غلط؟ ما لهم وعليهم ما عليهم. ما اختلفناش. بس هو بيعمل شو ليه عشان ينزل دوره والثانيه والثالثه. حقه. اكيد طول ما طبعا. الدوله معاه، هي كل الدوله مواطن طلعت. مصري يحق له الترشح، كل مواطن مصري يحق له الترشح. بس كده خلاص.
صح كده؟ فانا ببقى متنرفز، يقول لك ايه احمد طايل انت داخل محليات، فاحمد طايل دفع، لا والله مش داخل، انا مش عارف انا ليه؟ بس انا ليه هرد عليك في حاجه تحطني؟ في النقطه دي يا ايمن. هرد عليك يا احمد هرد عليك في الجزئيه دي في حاجه واحده بس. هي القصه في المحلات او في مجلس النواب او في الشيوخ بترجع في الاول خالص للشخص ذات نفسه. يعني انا النهارده هل لما حاجه احصر دايره زي دايره منتزه اللي انا لو فكرت ان انا انزل هنزل عليها، هل اللي انا هبقى في حمل اللي انا وانا نايم شايل 2 مليون و400 الف بني ادم في رقبتي قال لهم كده هيبقى هنا انا هبقى قد المسؤوليه دي؟ لا طبعا، انا مش شايف نفسي دلوقتي اللي انا قد برافو المسؤوليه عليك. دي، فعمري ما هقول لك اللي انا هترشح وبقولها عن ثقه، بقول لك خدها عني ثقه، انا مش حمل المسؤوليه دي دلوقتي، انا اللي هتحاسب على الناس دي. بس الخيار يطلع في الاول وفي الاخر لاحمد طايل، يترشح ما يترشحش وهو حر. بالظبط، الله ينور عليك. اما انا لو شايف اللي انا هكون قد المسؤوليه دي في الوقت ده للحاجه دي، انا بعمل كده عشان كده، وهعمل كمان اكتر عشان الانتخابات. ابن عمك دخل على الخط، رحب بالاستاذ محمد سعد الهواري. معالي النائب، معالي النائب المنتظر، صقر المنتزه، فخر وورا كلها. مستر محمد شاكر، اهلا وسهلا بحضرتك بردك معانا على اللايف. طيب مستر احمد حسن بيقول لك ما تشغلش بالك، من حقك تترشح وهنقف جنبك. تسلم يا قائد، والله مش ده القصد خالص. القصه مش كده، انتوا والله ده شرف، بس احنا بنحسبها المسؤوليه تقيله. برافو عليك. تقيله تقيله. انت شخصيا راجل وجدع وخدوم، تمام. والله يا مستر احمد القصه بالنسبه لنا مش كده خالص، بس هي مش هنلعبوا مع بعض قط وفار. بالظبط. تمام. في هنا في احمد في رسائل، تسمح لي ثانيه بس نرجع للرسائل علشان نشوفوا ناسنا بتقول ايه. استاذ احمد بيقول يا استاذه امي ايه 72 سنه، مريضه كانسر، مش عارف ادخلها مستشفى، وذلك استغاثه فيديوهات للسيسي. استاذ احمد من انهي محافظه لو سمحت بلغنا. تمام. استاذه هناء، اللي بيحصل من اعضاء مجلس النواب دلوقتي ما يخليش حد يجري ورا المحليات خالص، التواجد في الشارع مع الناس اصبح اهم من المناصب الزائفه. بالظبط. متفق مع حضرتك، الغاليه مع الاعلاميه المميزه. تمام. طيب احنا دلوقتي بنتابع التعليقات مع حضراتكم. ثانيه تمام. واحده يا من استاذ احمد. اسكندريه. استاذ احمد، هو قال لك اسكندريه. بص يا فندم، سيب بس ابعت رساله للاستاذ احمد حفني وسيب رقمك، وهو النهارده انا وهو، انا يا هو، احنا الاثنين يعني حد هيتواصل معاك ويخلص لك المشكله دي باذن الله، يعني ان شاء الله. باذن الله باذن الله باذن الله. استاذ محمود السيد، معالي النائب منور الدنيا، يجب ان ننكر دور المجتمع المدني في فعاليات حقيقيه في المواقف بجانب اهالينا في جميع مشاكلهم ومتطلباتهم. لماذا لا يكون هناك تضافر وجهود فاعليه وواقعيه ما والعمل بين سويا المؤسسات؟ من اجل خدمه اهالينا. طيب بصوا، انا عايز افهمكم حاجه، ان لما الصوره بتتقسم على اثنين فالتعليقات بتبقى في خط رفيع قوي لازم بالله. صغيره. تمام. طيب